السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي التلاميذ والتلميذات، مرحبا بكم في قناة بروف تاج، قناة شرح الدروس لجميع المستويات. واليوم غادي نديرو درس جديد اللي هو la pollution de l'air. Bonsoir mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Cette leçon d'aujourd'hui est consacrée aux élèves du deuxième année parcours international et on commence notre leçon d'aujourd'hui. Alors notre leçon est la pollution de l'air. L'air que nous respirons contient majoritairement du dioxygène et du diazote. إذا الهواء اللي كنستعملو أو الهواء اللي كنستنشقو في الحياة ديالنا اليومية كيتكون من اش؟ كيتكون من غاز ثنائي الأكسجين وغاز ثنائي الأزوت. كنعرفوا بأن الهواء كيتكون شحال النسبة ديال غاز ثنائي الأكسجين؟ تقريبا نسبة 20%. وشحال النسبة ديال غاز ثنائي الأزوت؟ تقريبا 70%. Il peut contenir aussi d'autres gaz nocifs ou de fumée. On dit alors que l'air est pollué. يقدر أيضا يتكون من غازات اللي هي ضارة وخطيرة وسامة. غير كيتكون من داك الغازات ضارة وخطيرة واللي هي سامة كنقولوا بأن الهواء ملوث. الهواء. La pollution de l'air. C'est quoi la pollution de l'air? La pollution de l'air signifie la présence des substances solides, liquides ou gazeuses dans l'air en quantité pouvant causer de dangers à l'homme ou aux organismes vivants ou à l'environnement. يعني شنو هو تلوث الهواء؟ شنو كيعني تلوث الهواء؟ يعني وجود مواد صلبة أو لا سائلة أو غازية في الهواء بواحد الكمية اللي كتسبب أخطار على الإنسان أو على الكائنات الحية أو على البيئة. On passe maintenant aux sources de pollution. غادي نشوفوا دابا مصادر التلوث. دونك مصادر التلوث كاينين مصادر اللي هما طبيعيه وكاينين مصادر اللي هما صناعيه. نبداو بالمصادر الطبيعيه بحال لي طومبيت دو سابل. اشنو هما لي طومبيت دو سابل؟ هما العواصف الرمليه. بحال عاود لي فولكون. اشنو هما لي فولكون؟ هما البراكين. وايضا لي زانسوندي. اشنو هما لي زانسوندي؟ هما الحرائق. اذا في الغلاف الجوي غير كيوقع التلوث بسبب وجود غازات سامه وخطيره بواحد الدرجه اللي اكثر من طبيعيه كيتسبب في التلوث. كاين مصادر صناعيه بحال لي مويان دو ترونسبور وبحال لي زوزين. لي مويان دو ترونسبور كيف كنعرفوهم كاملين هما وسائل النقل، يعني بحال السيارات، الطائرات، الشاحنات الى اخره. وكاين لي زوزين اللي هما المصانع. هادو بجوج بهم كيسببوا هادو بجوج بهم مصادر التلوث، ولكن هادو صناعيه يعني كيتدخل الانسان فيهم. La pollution de l'air. Alors on passe maintenant au risque de la pollution. La pollution de l'air entraîne plusieurs phénomènes naturels graves tels que l'effet de serre, pluie acide, diminution de l'épaisseur de la couche d'ozone. يعني تلوث الهواء كيسبب ليا في عدة ظواهر طبيعية. بحال ظاهرة الاحتباس الحراري ليفي دو سير. شنو هي ظاهرة الاحتباس الحراري؟ هي واحد الظاهرة طبيعية دون تدخل الإنسان، ما كتطلبش التدخل ديال الإنسان. شنو هو الهدف ديالها؟ الهدف ديالها هو الحفاظ على حرارة ثابتة على مستوى الأرض وعلى مستوى أيضا المياه البحار والمحيطات. كاينين ايضا لي بلوي اسيد. بحالاش لي بلوي اسيد؟ لي بلوي اسيد بالعربيه هما امطار الحمضيه. بحال منين كتنتج هاد الامطار الحمضيه؟ يعني داك الدخان ديال المصانع او المعامل او الدخان ديال تلوث الهواء كيطلع للغلاف الجوي. ملي كيطلع للغلاف الجوي ملي كيتكاتف كيعطيني امطار. داك الامطار اللي ناتجه عن دخان المصانع او ناتجه عن التلوث كتسمى امطار حمضيه. وكاينه ايضا diminution de l'épaisseur de la couche d'ozone. لا كوش دوزون كيف كنعرفوها جمعيه طبقات الاوزون هي واحد الجزء من طبقات الغلاف الجوي، وسميت لاحتوائها. علاش تسمت بطبقات الاوزون؟ حيث كتحتوي على كميات كبيره من غاز الاوزون. وغاز الاوزون كيف كنعرفوه هو واحد الغاز سام اللي ذو رائحه كريهه، ولكن عنده واحد الاهميه اللي هي كبيره في الغلاف الجوي. شنو هو الدور ديال هذه الطبقه هذه ديال الغلاف الجوي؟ هي كتحجب بنسبه كبيره من كتحجب واحد الاشعه الفوق البنفسجيه اللي كتسبب للانسان امراض خطيره، بحال مثلا تقدر تسبب له مثلا سرطان الى اخره.
Alors, la pollution de l'air affecte également sur la santé humaine, causant plusieurs maladies graves telles que la toux, difficultés respiratoires, l'asthme, l'allergie, cancer. يعني الهواء كيأثر على صحة الإنسان، بحال كيأثر على صحة الإنسان وكيسبب أمراض خطيرة بحالاش بحال لاطو هي السعلة أو الكحبة، بحال أيضا لي ديفيكولتي ريسبيراتوار صعوبة في التنفس، بحال أيضا لازم الضيقة، l'allergie هي حساسية، لي كونسير هما أمراض سرطانية إلى آخره. Alors comment lutter contre la pollution de l'air؟ كيفاش نحدو من تلوث الهواء، او بصيغه اخرى الا ما قدرتش نحد من تلوث الهواء، ممكن انني نخفف من التلوث او لا نقص منه. بحالاش كاين عده طرق. Alors pour réduire les risques de la pollution de l'air، للحد من اخطار تلوث الهواء، utiliser des sources des énergies renouvelables، يعني استعمال بعض مصادر الطاقات المتجددة. بحالاش الطاقات المتجددة؟ بحال دابا مثلا الطاقة الشمسية، الطاقة الريحية، هادو كيتسماو دي زينيرجي رونوفلابل، طاقات متجددة واللي هي طاقات اللي هي نظيفة. كاين ايضا الا بغيت ايضا نحد من تلوث الهواء، augmenter et entretenir les espaces verts، يعني نكثر من مناطق خضراء او من مناطق المساحات الخضراء. بحال دابا مثلا نكثر من الجراد، ماشي نبقاو غاديين غير في البنايات في المصانع ونساو المناطق الخضراء. وكاين ايضا براتيكي دي ترونسبور اون كومان، مثلا استعمال وسائل النقل. بحال دابا مثلا وسائل النقل اللي كتستعمل يوميا، بحال مثلا الترام، لي بوس، الحافلات الى اخره. J'espère mes chers élèves que vous avez compris cette leçon. نتمنى انكم تكونوا ضبطتوا هذا الدرس هذا اللي هو درس سهل جدا. يعني في القسم الاستاذ غادي يطلب منك غير انك غديروا على شكل بحث، او المرجو الاشتراك والضغط على زر الجرس ليصلكم الجديد.